السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عشاق الكسكسو بعداز، الصراحة أنا كيغلبني هاد بعداز ما كنعرفش ليه. تبارك الله جا غزال، والمراحل ديالته صراحة صعيبة، ولكن الطريقة كيفاش صايباتو خالتي الصراحة جا زوين تبارك الله. اللي ما كيعرفش ليه ويتبع الطريقة، ها نتوما شوفوا كيفاش كتبقى تبسسو بالماء غير بشوية، وكدير غير بشوية بشوية، يعني جبت ليها بزاف وكدير غير بشوي بشوي. انا درتو واحد المرة رديته كله عجينه ورديتها خبز. شوف تبارك الله كتبقاو ترشوا الماء بشوية بشوية وتبقاو تبسوه بحال هكذايا باش ما يخسرش لكم، ما يتكورش. الا تكور راه غادي يخسر لكم. هكاك وقع لينا حنايا منين درتو وتكور ليا كامل وخسر، وفي الاخر قلبتها درتها خبزه ديال الذرة. هنا كدوزو في الغربال ديال بوصيار. ومني كتسالي هذا عاوتاني كتزيد طرف اخر. ملي قلت لها علاش ما درتيش كلشي في دقه واحدة، قالت لك لا يغلب عليك ما غاديش يبغي يتصاوب ليك. اللهم من الاحسن هكذايا الواحد يبقى يدير بشوية بشوية، مثلا نص كيلو بنص كيلو وباش يتصاوب. فهمت؟ كدوزو في بوصيار هكذايا باش ينزل كامل ما يبقى حتى شي حاجة مكركبه. شفتوا؟ عرفتي جا غزال تبارك الله، الله يعطيها الصحة. عاوتاني غادي تزيد النص الاخر. هانتوما راه direct من الميكا من الحانوت للميكا للقصريه، يعني ما كاين لا بروتوكول لا والو، كلشي على الطبيعة. انت كترش الماء عاوتاني وي بشوية وكدلكو، هو كيبغي يدليك حدك انت كترشي وانت كدلكي بشوية بشوية، وفي نفس الوقت كتبسي. كتبقى تزيدوا الماء بشوي بشوي. اما هو راه الصراحة راه هو اللي جيتي تشوفي راه ساهل، ولكن في نفس الوقت راه صعيب في التصاويب ديالو. وانا البريقه ديالته ها هي، درنا داكشي بسيط، ما داكشي غير داكشي اللي كاين عندنا في الدار، يعني مع هاد الغلا ومع هاد الشيء راه الله يحضر السلامة وصافي. والحمد لله الانسان راه كي يقضي باش ما كان. هنايا درنا الخضيره غير شوية، هادو تنخليوهم حتى الاخر حيت باش ما يهراوش صافي. وها هو الكسكسو ديالنا، ها هو ديال الذرة رديناه. وان شاء الله منين يفور غادي نعاودو ليه التعاويده الثانية، مجهدين عليه البوطه باش يسربينا دغيا. هنا غادي نعاودو، غادي تفرقوا عاوتاني باش ما يجيهاش كثير، حيت تبارك الله جا كثير. هنا كترش غير بالماء بارد، كترش وكدلك في نفس الوقت. شفتوا؟ كدلك، ولكن راه سخون مسكينه على يديها. ولكن هادو هما النساء المغربيات، يعني ما كيستعنوا لا بمعلقه ولا بحتى شي حاجة، كيديروا direct بيديهم باش تعرفوا راسهم واش تيديروا. كتشرب وفي نفس الوقت كدلك. نخليكم مع الطريقة تشوفوها مزيان. هانتوما. واخا هكاك راه ما نزعمش نعاود نديرو انا راسي زعما، لحقاش عارفه راسي غنخسر. اللهم كتصايبوا لنا جده حتى هي الله يطول عمرها، حتى هي كتصايبوا لينا. ودابا خالتي من جات عندنا ضيفه قلنا ليها صايبيه لينا، ايوا مسكينه ما خسراتش لينا. شتي راه كيبغي يشرب الماء، غير ما تكثروش بزاف باش ما يتكورش ليكم. اما هو راه نتوما تدلكوا وتخويو الماء وتدلكوا، يعني عينكم ميزانكم مع الماء، ماشي تبقاو تخويو الماء بزاف حتى تجريو. ما خصوش يجرى، الا جرى سيري رديه حرشه ولا رديه ولا رديه شي حاجة خبزه ولا شي حاجة كما درت انا. راه في نفس الوقت تشوفوها كتدي وتجيب، راه تدلك داك الماء كيتشرب بين يديها وهي كتحربلو بحال هكداك، ماشي كتحربلو ويلي ما عرفتش تدير هذيك الشيء، هذيك اللعيبة اللي كدير دابا بيديها هكذا كتدي وتجيب بحال هكداك هكذا كتدي هكذا وترجعو هكذا، وهي كتدخل الماء، داك الماء اللي باش ما يشربش. ماشي بحال الكسكسو، الكسكسو يمكن لك تخلي فيه هكذايا الماء كي يتغسل وتنخليوه بلاتي شوية وكنصايبو كنصفيوه ونخليوه. هذا لا، خاصك تبقاي تصايبو. دابا هي كديرو ثاني في الكسكاس التفويره الثانية، دارت له جوج تفويرات وجا تبارك الله صلى على النبي غزال. كتقادو تستفو مزيان بحال هكذا باش التفويره داك البخار يدخل معاه هني كامل. ودابا عطيتكم هذا اللي كيخاف منه يعود يصايب مزيان. وهنايا هي سكاتو، هو راه كيبغي البلول بزاف، المرقه ديالته تيبغي المرقه تكون كثيرة، حيت الا كان ناشف راه الصراحة لا علاقة، الا كان ناشف راه ما تقدروش تاكلوه. وهنا دايرين قصريه اخرى اللي ما كياكلش بهاد باداز، دايرين ليه مكسكسو الاخر العادي. ايوا اللي عجبو هذا الفيديو ما تنساوناش من الضغط على زر الاشتراك وفعلوا الجرس، وشكرا.